انا والله العظيم الا اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. عافاك شنو نقدر نقرا مع ولدي في هذه العطلة؟ يا عباد الله بعدوا منهم، خليهم يصبحوا ناعسين، خليهم يتمتعوا بالعطله ديالهم، خليهم يقنطوا، خليهم ما يلقاو ما يديروا، بقاو دوروا في عينيهم، خليهم يلعبوا شوية في الوقت اللي autorisé ليهم les jeux vidéo ولا شي حاجة، ولا يشوفوا la télé واحد شوية، خليوهم راه باقي لهم الحياة. شفتوا الحياة كلها باقية لهم باش يتعلموا. شنو غادي نربح انا منين نعلم لولدي داك المادة باش يدخل يكون كيطير مع الطيور مع صحابو، باش يبان انه هو الاول؟ والله العظيم العبرة ماشي بالنقط، العبرة بالنتائج من بعد، العبرة ب l'épanouissement ديالو، بالفرحه ديالو كيفاش غادي يكون كشخص، ماشي على حساب النقط اللي جاب. الله يعطيكم الخير، عطيو لولادكم اتساع في هاد العطلة، خليهم يرتاحوا ويبروفيتيو من كل دقيقة ديال هاد العطلة.